قلوبكم أي ذرة للرحمة. تقتلون الأطفال والنساء وكانوا يحملون صواريخ. بالطبع هكذا يا فخاي، كان الأطفال والنساء يحملون صواريخ. أنت كاذب، أنت وكل جيشك، أنتم كاذبون. أنتم ليس في قلبكم ذرة واحدة من الرحمة. أنتم أيها الفسقة الظلمة، أنتم يا أبناء اليهودية. والله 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 سنحرر فلسطين. والله سنسجد ركعات شكر لله، ولكن في المسجد الأقصى إن شاء الله سنحرر فلسطين. وسنطردكم وسندوس على آخر جثة صهيوني لعين في غزة بأرجلنا الشريفة. سندوس عليكم إن شاء الله. الشهيد ابتسم سمع الزغاريد.